فيديو اليوم انفضحنا، انا وعلي تحدينا بعض ولعبنا من سيربح المليون، والنتيجة بصراحة صادمة. اشترك بالقناة اذا ما مشترك وحط لنا لايك حلو مثلك. اشترك اشترك اشترك. والله خاف. يلا نبدي. لا لا لا، نبدي وهسه نبدي بال100. سهله، هاي سهله، هسه تشوفون. يلا. يلا سمعني. حامل ومحمول، منو الحامل؟ انت. ومحمول، نصفه ناشف ونصفه مبلول، فما هو؟ سفينة، سفينة والله. والله سفينة. صدق خلان حتى انا لازم اجاوب. اقرا اقرا، شنو هي حتى انا والله. سفينة سفينة. اختار بسرعة، سفينة. بسرعة، قبل ما سفينة. يخلص. والله السفينة، والله شنو؟ الا المليون، والله الا المليون. اليوم انا ما احتاج. اول محاولة، اول محاولة، اول محاولة بتجيب لكم المليون. لا توجد اي حياة بحرية في بحر الشمال الميت الاحمر. أوه، الميت. يا اخي نريد شنو هي؟ اسئلة، نريد اسئلة. والله السؤال صعب، سهله هاي. نريد اسئلة والله. صعبة، صح يعني. هاي شنو؟ 100% هاي صح. شنو؟ هاي مو من مستوانا. لا. صراحة. نريد مستوى اقوى. نريد احنا شوي مستوى عالي. من هو المؤسس الثاني لمصر الحديثة من أسرة محمد علي باشا؟ شنو والله سؤال ما نعرفه، تعرف شو لا. نسوي؟ لا لا، شو نسوي؟ نلعب حجر رقم الراس. والله هسه ما واحد ما يصير هسه، يمكن نحتاجهم، يمكن. يلا. يلا بسرعة. حجر ورقم قص. أنا أختار. يلا اختار واحد، رقم 4. والله عبا قلت 3، قلت 3، قلت 3. 3 والله. من هي الأجهزة التي تعتبر وحدة إدخال أو إخراجها معا؟ شنو؟ شنو هي هذا سؤال؟ غير سؤال هذا. سؤال ما فهمته. طابعة تدخل ورق تطلع ورق. اي والله صحيح، والله انت ذكي. لا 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 لا، يا ذكي، طلع بالعكس. ارجع. برجع برجع، اليوم. اليوم للمليون سنة. مو بيدك. أي هذه الأرقام ليس أولي. شنو اولي؟ بس هذا صح. 27، يعني يمكن ما يتقسم على روحه. 27 شو ما ما يقسم أعرف. على روحه؟ من هو صاحب العين البنفسجية في كرتون سلاحف النينجا؟ البنفسجي مايكل انجلو اتوقع. لا، اول واحد، اقول اول واحد انا دا. دوناتيلو. علاوي شنو هاي؟ والله ما دحين- وصل 300. يعني ليش احنا شو اسمه، ليش ما نستخدم الاستعان بالصديق؟ خذ ب 300 تستعين، هسه عندك شلون نوصل المليون؟ صدق كذب. مليون. ترجع ارجع. يلا يلا كمل. من هو مؤسس علم الوراثة؟ داروين. إيه انا سامع داروين، حط. داروين، داروين هذا. حط ما داروين. عود يقول انت كنت. لك شنو انت؟ والله لا تختار، جيب، انا لازم اسوي، انا اختار، انت اقرا لي وانا اختار، okay؟ اين يقع المسجد الاقصى؟ بالقدس. القدس وينها هي؟ القدس لنا. رقم 2. القدس لنا. حلو، كمل. اول بطولة الممثل محمد رمضان كانت في فيلم. okay، ما اعرف. والله ما احط قلب الاسد. لا يا ربي. كون الماء من الاكسجين وهيدروجين، هيدروجين H H H. H2O H2O. اين ينحدر الفينيقيون؟ لبنان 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 لبنان. بس ايش قد صار عندنا؟ صار عندنا 400. 400. 400، كفو، هاي 500 اساس. يلا. 500. قول. كلمة مرادفة للطمأنينة والسلام، السكينة. هني؟ السكينة. لا لا لا، لا تختار. والله السكينة ولا أغور بدون ما أباوع، صح. والله حلو، يلا. قوي قوي شوي. على 1000، على 1000 guys. ليست من اخواتك كان. بين 3 و4، رقم لا. 3 ناخذ و4. اتصال، والله لازم ناخذ دوس. اتصال. دوس اتصال. صديقي يقول انها اجابة رقم 2. okay، دوس رقم 2، خلينا نشوف اذا والله لا صديقنا. اقوى صديق، اقوى صديق. اريد اعرفه منه هذا. 2000، 2000 علاوي، يلا يلا. كم رجلا للعنكبوت؟ 8، 8، حلوة، حطها حبيبي. روح روح، هذا يسمونه team ال work. في team ال work. ما هو اسم صوت الصقر؟ زقزقة. لا. زقزقة. لا. لا لا، مو زقزقة، لا مو زقزقة، زقزقة. نقيق نقيق لو عق عق. نسوي شو اسمه، اخاف لا يظل هذول الاثنين. اختار واحدة، الجمهور، استعين بالجمهور. ايه نستعين، 3. 3. والله اذا طلع الجمهور غلط. احلى جمهور، احلى جمهور، كفو والله. يلا يلا. بماذا يطلى زجاج المرأة؟ زئبق. شنو؟ بالزئبق، بالزئبق. زجاج. زئبق. يلا علاوي، يلا يلا علاوي، انت قل لي علاوي بس راح أدرس. دوس دوس، راح أذكر. غلط غلط. قصير علاوي، والله دختانا. والله دحوم. من ادوات الاستفهام. لا، ها شو بيك؟ في. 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 في عندك ماي. لا. مو بس انا غبي، حتى هو. والله صار لنا نص ساعة نسجل، 1000 مرة لعبنا اللعبة. هذا مو من سيربح المليون. سيربح الألف. من النباتات التي تزرع في الشتاء. potato، ماكو potato. القطن. شو ندري كان قطن، قطن ينزرع. قطن بعد. قطن ينزرع. برسيم مال اكلك، مال مطايا أكلك. لك 100 من جيب، والله 100 من جيب. قعدني لمن توصل للمليون. ما هو الهرمون الذي يفتقد اليه مرضى السكري؟ الانسولين. انسولين. كفو. ايها من تأليف جبران خليل جبران؟ رقم 4. الأجنحة المتكسرة. كفو. ولك أنت شو مدرك رقم 4؟ قلت رقم 4 صح؟ أو لا، أول مغني عربي يتجاوز عتبة 100 مليون مشاهدة على اليوتيوب، تامر حسني لو سعد المجرد؟ أتوقع سعد المجرد. لا، اقول انا تامر حسني. سعد المجرد، كفو. والله. أول مرة نوصل هذا العدد على هسه 32 ألف، هسه 32، لا، هسه 16 ألف. 16. ما هي المادة الغذائية الرئيسية في البيض؟ البروتينات. بروتينات. بروتين، كل البيض بروتين. كفو كفو. يلا يلا. يلا، 36 ألف. يا رب يا رب يا رب. دحوم، شكلك مهكرها انت هسه. لا. هاي. لا لا. في أي هذه الدول هي الأقرب إلى أوروبا؟ المغرب، اي المغرب، اي المغرب. المغرب. بس المغرب، يا رب، رصدنا 32. كفو. راح تجيب المليون على 64 ألف هسه. في أي قرن تم اختراع لعبة ديميونو؟ ديميونو، ديميونو. دومينو. يا 11. اوه، دومينو دومينو. حط 12 و 11، يلا علي، راح يخلص. اختار اي وحده، انا ما اختار، اذا اختار اختار. 11. 11. لا يا رب. 32 ألف. زين زين، يعني بدنا نمشي بيه. وين نمشي يا شو رجعنا؟ علاوي، هاي آخر مرة. اخر مره، لا، ما والله صارت. آخر مرة، ما صارت، خلاص بعد أسكر. ما هو أكبر الحيوان حجما؟ علاوي، الحوت الأزرق. الحوت الازرق. كفو. أفلاطون هو فيلسوف. كفو. مثلي انا حتى انا اي فيلسوف. والله. ما هو الاسم الانبوب الذي ينقل الطعام من الفم الى المعده؟ المرء. بلعوم. كفو. لا، بلعوم، بس هذا. بس هذا. الساري هو لباس هندي. انت متاكد؟ متاكد 100%. حلو. كم مرة تحصلت البرازيل على كأس العالم؟ خمسة. 4. خمسة. خمسة. أكثر شيء. والله. ما هي القيمة المطلقة للعدد 7؟ شني؟ ما أعرف علاوي. 1، 7. 7، وانا ما ادري. ما أعرف. يلا بركي نفوز. من شارك الصباح في بطولة؟ ما أعرف، رأي الجمهور. 3. عماد حمدي، صح. يا ظلنا بس مساعدة واحدة. ما هي مساحة متوازي الأضلاع؟ حط لنا مساعدة، مساعدة X. قاعدة ضد الارتفاع. كفو. أوه، والله كل زين. يا كل زين، استخدمنا كل المحاولة. عادي. ما هي القيمة؟ جتنا مرة ثانية. 7. لا، آخر مرة هذا، لا تقول لي ولا أقول لك. 32 هسه. الشاعر الذي ألهم في تكوين دولة باكستان، هذا لازم يكون أحمد خان. والله صعبة هذا حام. آخر. اخر شيء، يلا اختار انت. انا قلبي يقول رقم 2. والله قلت قلبي يقول رقم 2، بس ما قلت لك. تعبت تعبت تعبت. لا تقولوا لي ذكي، لا تقولوا لي ذكي، ولا تقولوا لي ولا شيء، اصلا ما وصلنا، ما اعرف لوين. لا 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 لا، نحن نعتذر انه طلعنا بهاي الصورة قدامكم، ما قدرت. نعتذر، احنا اغبياء. نحن، انا اعتذر. اي والله. انا اعتذر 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 اعتذر، والله العظيم اسف، وما اعرف يعني ايش راح اقول لكم. المرة الجاية ان شاء الله. يعطيكم العافيه، bye bye. انا راح اكمل. لا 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 تكمل ولا شيء، يلا سلام، bye. ولهنا يكون وصلنا لنهاية الفيديو. اشترك بالقناة اذا ما مشترك وحط لنا like حلو مثلك، ولا تنسى تشوف مين راح يسوي افضل بيتزا واهدافي لسنة 2023. صراحة الاهداف تخبل والبيتزا لسه تخبل اكثر، بما انه اكل يعني.